دمشق تؤكد أن أي تحقيق موضوعي بشأن الأسلحة الكيميائية سيثبت كذب الادعاءات الغربية بحق سوريا، وسيؤكد تورط الولايات المتحدة والمجموعات الإرهابية في استخدام هذه الأسلحة، وتتهم واشنطن بإعاقة أي جهد للوصول إلى تسوية للأزمة. الرياض تدعو مجلس الأمن الدولي إلى إدانة ما وصفته بالاعتداء الحوثي الإيراني على ناقلة نفط سعودية في المياه الدولية غرب ميناء الحديدة، ومحاسبة المسؤولين عن هذا التطور الخطير. و10 منظمات حقوقية فرنسية تطالب الرئيس إيمانويل ماكرون استغلال الزيارة المرتقبة لولي العهد السعودي إلى باريس للتباحث معه لإنهاء حصار الموانئ اليمنية والعمل على حل دبلوماسي للصراع هناك. منظمة التحرير الفلسطينية تؤكد أن حركة حماس لن تكون أبدا جزءا من المنظمة ولا من المجلس الوطني قبل انهاء الانقسام السياسي بين الجانبين. روسيا تبدي استعدادها التام لتنظيم لقاء بين قائد الجيش الليبي المشير خليفة حفتر ورئيس حكومة الوفاق الوطني فايز السراج لحل الأزمات العالقة بين الجانبين والتمهيد لحل سياسي ونهائيا للأزمة الراهنة. قطر تشرع بتطبيق الخدمة العسكرية الإلزامية للشبان بالغي سن 18، والأمير تميم بن حمد يخير الإناث أداء الواجب لمن ترغب منهن. مجلس الشيوخ المكسيكي يدعو الحكومة إلى وقف التعاون مع الولايات المتحدة في مجال الهجرة ومكافحة الجريمة المنظمة بسبب ما وصفه بعدم احترام الرئيس الأمريكي للبلاد. نشرة الثالثة من صوت العرب. أهلا بكم. نبدأ من متابعة التطورات المتسارعة في الشأن السوري، حيث أكدت وزارة الخارجية السورية أن أي تحقيق موضوعي بشأن استخدام الأسلحة الكيميائية في سوريا سيثبت كذب الادعاءات الغربية بحق دمشق، وسيثبت بوضوح تورط الولايات المتحدة مع المجموعات الإرهابية في استخدام هذا السلاح لتوجيه الاتهام للدولة السورية. ونقلت مديرة مكتب صوت العرب في دمشق صفاء محمد تشديد مصدر في وزارة الخارجية السورية القول بأن الولايات المتحدة وأدواتها هي من أعاقت أي تحقيق نزيه وموضوعي لأنه سيثبت كذبها وافتراءاتها. واعتبر المصدر أن حملات التضليل التي تتعرض لها سوريا تأتي استمرارا للعدوان الذي تتعرض له جراء سقوط المشروع التآمري ضدها، وأن الادعاء الأمريكي بالحرص على العملية السياسية في سوريا تكذبه سلوكياتها في إعاقة أي جهد للوصول إلى تسوية للأزمة. وشددت الحكومة السورية على أنها لن تسمح مطلقا بالتدخل في شؤونها وقرارها الوطني المستقل، وستواصل دحر الإرهاب بشكل كامل والحفاظ على سيادتها ووحدة أراضيها وشعبها. وجاء موقف دمشق بعد أن زعمت مندوبة واشنطن في الأمم المتحدة نيكي هالي أن الحكومة السورية تستخدم الأسلحة الكيميائية ضد مواطنيها مرة كل أسبوعين. وحذرت هالي خلال جلسة مجلس الأمن الدولي من تداعيات التقاعس إزاء استخدام الأسلحة الكيميائية في سوريا، متهمة روسيا بما قالت إنه حماية دمشق من المساءلة وفقا لمزاعمها، وتنفي الحكومة السورية بشكل قاطع استخدامها أي مواد كيميائية، وتؤكد أن هذه الادعاءات تأتي في سياق الحرب التي تتعرض لها البلاد، خاصة في ظل النجاحات التي تحققت في الحرب على الإرهاب. على صعيد آخر، قالت المتحدثة باسم البيت الأبيض سارة ساندرز إن الهدف من بقاء القوات الأمريكية في سوريا كان لإنهاء تنظيم داعش الإرهابي، وإن بلادها أحرزت تقدما كبيرا في طريق تحقيق تلك الغاية، ولذلك لا ضرورة بعد الآن لبقاء عسكريها هناك. وأضافت ساندرز أن الهدف يتمثل الآن في نقل المهام إلى القوات المحلية دون أن تحددها، مشيرة إلى أن واشنطن ستواصل العمل مع حلفائها وشركائها في المنطقة، مشددة على ضرورة عدم انتظار أي إعلان من قبل الرئيس دونالد ترامب بشأن جدول زمني للانسحاب من سوريا، وأن وزارة الدفاع هي المسؤولة عن تلك الترتيبات. وأضافت ساندرز أن بلدان المنطقة تعرضت لأضرار بسبب نشاط التنظيم الإرهابي، وأن ترامب يريد منها القيام بجهود أكبر. يأتي هذا فيما أشارت تقارير إعلامية إلى أن ترامب طالب بسحب قوات بلاده من سوريا قبل الانتخابات الفرعية للكونغرس المرتقبة في شهر نوفمبر المقبل.
أكدت دمشق أن إدلب جزء مهم من الأراضي السورية ولن تبقى إلا تحت سيطرة الدولة مثل باقي المناطق. وقالت المستشارة السياسية والإعلامية في الرئاسة السورية بثينة شعبان إن طلب الإرهابيين الذهاب إلى إدلب يأتي لأنها قريبة من الحدود التركية ومن سلطة أردوغان الذي وصفته بعراب الحرب على سوريا. وأضافت شعبان أن موقف الحكومة السورية كان واضحا منذ البداية في تشجيع المصالحات والترحيب بها، كما أنها تحاول إجراء كل ما هو ممكن من أجل عدم الإضرار أو الاضطرار إلى خوض معركة، لافتة إلى أن دمشق منفتحة على أي حوار يقود إلى وقف سفك الدماء. اتهم وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف الولايات المتحدة بأنها تريد المحافظة على الوضع الفوضوي في سوريا لإبقاء سيطرتها وتبرير وجودها العسكري إلى أجل غير مسمى، مؤكدا أن هذا الأمر يخدم مصالحها على مستوى الجيوسياسي والعالمي. ولفت لافروف في كلمة له أمام مؤتمر حول الأمن الدولي المنعقد حاليا في موسكو إلى أن أهلية الولايات المتحدة الأمريكية للتفاوض والالتزام بالعهود والاتفاقات أمر يثير المزيد من الأسئلة والشكوك، خصوصا على خلفية محاولة إسقاط الاتفاقيات الدولية الرئيسية مثل خطة العمل المشتركة الشاملة بشأن البرنامج النووي الإيراني وقرارات الأمم المتحدة حول الشرق الأوسط واتفاقية باريس للمناخ والمبادئ الأساسية لمنظمة التجارة العالمية. ميدانيا أعلن رئيس مركز المصالحة الروسي في سوريا الجنرال يوري يوتشينكو أن نحو 4000 مسلح خرجوا مع أسرهم عبر ممر مخيم الوافدين الإنساني في الغوطة الشرقية منذ بداية الهدنة الإنسانية. وقال يوتشينكو إنه وبمساعدة ضباط المركز تم إطلاق سراح 5 رهائن كانت تحتجزهم الجماعات المسلحة في مدينة دوما، لافتا إلى أنه منذ بداية المرحلة النشطة من عملية إجلاء الإرهابيين من الغوطة الشرقية استخدم حوالي 400 ألف مسلح مع أفراد عائلاتهم الممر الإنساني في محيط مخيم الوافدين. ووفقا للجنرال يوتشينكو يواصل المدنيون العودة إلى البلدات والمدن المحررة في الغوطة الشرقية، مشيرا إلى أن السلطات السورية تقوم بتطهير المناطق المحررة وتحل المهام ذات الأولوية لإعادة بناء البنية التحتية التي دمرها المسلحون. وفي شأن ذي صلة وثيقة بالأزمة السورية، انتقد رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو تصريحات الرئيس الإيراني حسن روحاني والتي اتهم فيها تل أبيب بدعم الإرهابيين في سوريا. وقال نتنياهو أن روحاني إذا كان يجهل تفاصيل الأنشطة الإرهابية لفيلق القدس الإيراني في سوريا يمكن لإسرائيل إطلاعه عليها وفق قوله، وتدين إسرائيل التي تدعم الإرهابيين في سوريا تعزيز الوجود العسكري الإيراني فيها والتي تشهد حربا منذ 2011 وتعتبرها تهديدا لها. من جهته قال رئيس جهاز المخابرات الخارجية الإسرائيلي يوسي كوهين اليوم إن إيران لا تزال تواصل العمل لإنتاج قنبلة نووية. ونقلت صحيفة معاريف الإسرائيلية عن مصدر لم تكشف عن هويته أن حديث كوهين جاء خلال جلسة مغلقة لم تحدد مكانها ولا تاريخها. وتابع المصدر بأن كوهين دعا إلى تعديل أو إلغاء الاتفاق النووي الذي تم توقيعه عام 2015 بين إيران والدول الخمس دائمة العضوية في مجلس الأمن الدولي. وحذر كوهين حسب الصحيفة الإسرائيلية من أن فشل الدول الكبرى في تعديل أو إلغاء الاتفاق سيشكل خطرا وجوديا على إسرائيل، واصفا الاتفاق بأنه خطأ فادح يمنح طهران الحق في الاحتفاظ بالعناصر الأساسية لبرنامجها النووي، وهو ما يمكنها من تخصيب كمية كافية من اليورانيوم لتطوير قنبلة نووية. أكد أنور فرقاش وزير الدولة الإماراتي للشؤون الخارجية أن الاجتماع الثلاثي حول سوريا والذي كان بين إيران وروسيا وتركيا هو دليل صارخ على حال العالم العربي. وقال قرقاش إن الاجتماع الذي لم يضم أي أطراف سورية أو عربية يؤكد أهمية عودة التلاحم والتعاون العربي بعيدا عن المحاور الإقليمية. وكان رؤساء تركيا وروسيا وإيران قد تعهدوا يوم أمس خلال قمة عقدت في أنقرة بالتعاون من أجل الوصول إلى وقف دائم لإطلاق النار في سوريا. ونتحول إلى الشأن اليمني، إذ دعت المملكة العربية السعودية مجلس الأمن الدولي إلى إدانة ما وصفته بالاعتداء الحوثي الإيراني على ناقلة نفط سعودية يوم أمس في المياه الدولية غرب ميناء الحديدة، ومحاسبة مسلحي الحوثيين ورعاتهم الإيرانيين على جرائمهم
التي لا حصر لهم ضد القانون الدولي. وأشارت وكالة الأنباء السعودية الرسمية اليوم إلى أن المملكة طالبت في رسالة وجهها وفد المملكة الدائم لدى الأمم المتحدة في مجلس الأمن، طالبت بضرورة اتخاذ كل التدابير الممكنة لضمان التنفيذ السريع والشامل لقراري مجلس الأمن 2216 و 2231 لمنع تصعيد هجمات الحوثيين التي زادت من التوترات الإقليمية ومخاطر المواجهة الإقليمية الأوسع. وأضافت الوكالة أن المملكة العربية السعودية تؤكد مرة أخرى على أهمية وضع ميناء الحديدة تحت إشراف دولي لمنع تهريب الأسلحة إلى الحوثيين.